Bien. الناس اللي تكلاشي فينا. حنا عندنا اسم في التاريخ، حنا كي كنا نتوما ما كنتوش، وكي تنافسونا بال qualité. حنا اسمنا ثقيل، ما نقدروش نتمسخروا به. في السمعة تلعب دور كبير. خويا سفيان، مرحبا بك. بالمناسبة المسابقة مازال متواصلة خاوتي، تشري أي حاجة من المحل تربح معنا fauteuil clic-clac. Ça y est، تشري أي حاجة. السحب الجاي يكون le 29 10 2025. Canapé simple عندك منه من هذا فوقاني 700,000، وعندك منه وهو تحت كاع 650، وتدي احسن qualité. Ça y est، السومه ما تغلطش. قال لك اللي بغى رخصه خلاه نصح. هذا المامو 800 mille، رانا خدمين معكم حاجه قليله، 650 الف. زيد عندك canapé coffret. يا ال canapé coffret، يا ال qualité اللي راح تدور في الصوت، نبغي نهبل. شوف qualité، شوف les traverses قداش nouveau pot، هذا piqué داير. تدي للدار يصرى له اي حاجه ولا اي problème، رانا هنايا. السومه شحال؟ 800,000. تدي حاجه qualité ب 800 mille. عندنا وصول الغرب، عندك qualité كي داير 800 mille، عندك qualité كي داير. يعني نحكي لكم على la top qualité خاوتي، كانش qualité شابه لها ومن الورشه الى الزبون. عندك هنا هاد الموديل راهم يخدموكم هكا بلا ليكو كاع، بصح اسمع لي ال façade، الرنه تاع ال façade من الفوق ميلاميني. خويا سفيان، من الفوق ميلاميني 70 ماشي 65، 70. شوف piqué داير finition 800 mille. عندك 800,000 خاوتي، 800,000. تقلش هنا عندنا في نوصلوا لها 800 mille. ما تزيدش تحوس كاع على حاجه يسموها سداري coffret. عندك منا بدينا ندخلوا في الخشين. خويا سفيان، يا راس 900,000 تدي حاجه خشينه، لا كاع la gamme العاليه، كاع la gamme العاليه كاين. عندك هذا 900، la gamme، la gamme العاليه عندنا هنا تاع 250 350، شحال؟ 900,000. عندك 900. عندك هذا اهرامات بعناه ب 1350 promotion. شحال؟ 950,000. خويا سفيان، عندك منا les modèles هادو ثاني coffret منا. خويا سفيان، عندك هذا دار 750، كاين اللي يبغي حاجه طايحه في ال coffret، وكاين هذا دار 850، و deux modèles هادو 800 في 800. اي شي خاصكم تبارطاجيو ولا تدعونا دعوه الخير وتجوا تزورونا. نفتحوا من 10 ل 8 تاع الليل، من السبت للخميس، بوجليدات تلمسان، شت الديوانه، en face الديوانه كاينه قهوه، حنا رانا في الهضره. موتوا عليكم. واي حاجه خويا تصرى لك نتحملوا. نتحملوا المسؤوليه. كافة مسؤولية، نعطيوك ال bon تاعك تاع ال garantie تاعك. اي حاجة خويا مرحبا بالجميع، ونشكروا تانيك الناس اللي زارتنا خويا. باينه. Dédicace ليهم كاع. ماشي الناس والمتتبعين اللي راهم يجوا عندنا، حنا ما كانش كاع. موتوا عليكم. وبارك الله فيكم.